السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم مزيان ان شاء الله. اليوم زيت وجبت لكم فيديو جديد. نقدم لكم كيكه عاديه كتجي زويونه طالعه مزيان. الطبا غزاله مذاقها رائع. غادي نقدمها لكم بالليمون. كنتمنى تعجبكم وما تنساوش الاشتراك معايا في القناة واللايك. ونبداو بسم الله. غادي نحتاجو 5 ديال البيضات، كاس كبير ديال الليمون، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر سنيده، حامضه محكوكه، معلقه صغيره، معلقه كبيره د الخل وشويه د الملحه، طحين 2 كيسان ونص ديال الطحين، 2 خمارات ديال الحلوى، وبحال اللي عنده الفاني ممكن يزيد واحده د الفاني، انا ما عنديش. غادي نديرو دابا دوك 5 ديال البيضات، غادي نزيدو عليهم شويه ديال الملحه، وغادي نزيد عليهم كاس ديال السكر، وغادي نخدمهم مزيان تيولي اللون ديالهم بيض. ودابا ناخذ ديك القصره ديال الحامض ونزيدها حتى هي ونبدا نخدم فيهم هكايا. ستي كيف كيولي في هذا اللون تيولي ستيه بيض وكيطلع هكايا، تيولي هكايا على هذا الشكل. ودابا غادي نبدا عاوتاني نزيد الزيت، ولكن نزيدو بشويه بشويه وحنايا كنخدموها هكايا. بحال هاد الشكل هكايا كتجي زويونه صراحه، كتجي طالعه وغزاله هكايا. حتى نساليو الزيت وحنايا كنخدمو، كنزيدو الزيت بشويه بشويه. ومن بعد عاوتاني نزيدو الليمون، نبداو نزيدو بشويه بشويه وحنا كنخدمو. صافي كنبقاو مستمرين على هكايا حتى نساليو. ودابا غادي نستعملو غير هاد الطلاب اليد باش نزيد الطحين، الخل وخميره د الحلوى. ومن بعد غادي نبداو نضيفو الطحين. كيف قلت لكم درت 2 كيسان ونص، ممكن تستعملوا 2 كيسان ونص حتى ل3، يعني على حساب كل طحين كي داير. تنبداو نضيفو الطحين بشويه بشويه وحنا كنحركوها بحال هكايا على هاد الشكل هكايا. عاوتاني غادي نزيد داك شويه ديال الطحين بس تنبداو نزيدو بشويه بشويه حتى تكون كافيه. تنزيدو الطحين اللي كافي كي بحال هاد الشكل هكايا عاوتاني، ونبدا نخدمها مزيان. هانتوما كتشوفوا معايا كيف كتجي. غادي نزيد عاد دابا دوك 2 خمارات د الحلوى، وتنبقى عاوتاني نخدم. ومن بعدها غادي نزيد الخل، ديك معلقه، قلنا معلقه كبيره ديال الخل.
وكي بحال دابا هاد اللعيبه اللي كنديرها البنات هاد 8 ملي كتكون قابطه هكايا مزيان كنعرف بانه كافي الطحين. الا ما تكتبات ليا سكايه مزيان كنعرف غادي نزيد شويه ديال الطحين. المهم كي بحال هادي غادي تنفع المبتدئين، اما صراحه اللي كيدير ديما راه تيكون هو عارف بشحال يدير. من بعد نزيدو داك المعلقه د الخل كيف قلت لكم صافي، ونخدمها هكايا مزيان ونديروها في المول ديالنا. ومن بعد ما دهنا المول ديالنا مزيان، درنا دهنتو بالزبده، درتلو الطحين، غادي نهز الكيكه هكايا نهزوها الفوق كيف كنقول لكم، بان باش نبداو نخويوها ما تيبقاش فيها داك الهواء وكتجي زوينه كتصدق لينا مزيان. صافي من بعد ما خويناها في المول غادي نديرو درجه حراره الفران 180، غادي يكون سخن مزيان. غادي ندخلوها، غادي نخليوها 40 دقيقه حتى ل 45 دقيقه وتكون وزدات. هانتوما من بعد ما طابت ووزدات كتجي على هاد الشكل هذا هكايا، هانتوما كتشوفوا معايا كتجي صراحه طالعه كتجي زويونه. احنا غادي نحيدوها من المول. شفتوا معايا كيف كتجي طالعه، تجي غزاله صراحه. هانتوما انا خليتها 45 دقيقه، راه شويه الا لاحظتوا ديك هاد الحموريه هكايا راه هي الطحين اللي كنت دلتو في داك المول، ولكن صراحه خليوها غير ديك 40 دقيقه راه كافيه. المهم نتوما تلضوا لها البال على حساب كل فران كيف داير هكايا. ومن بعدا غادي نزينها بالكوفيتير والكوك. هانتوما انا بزاف كنزين بالكوفيتير والكوك لحقاش ولادي كيبغيوه كيعجبهم الكوفيتير والكوك. اما التزيين تتبقى على حساب كل واحد وكيف بغيتي تزينيها. بغيتو ديروا السكر غادي تذوبوا السكر وتخويوها عليه، المهم على حساب كل واحد وشنو. غادي نبقاو مستمرين على هكايا. هانتوما مشاهدينا الكرام، انا قلت غادي ندير ليها الكوفيتيري هكايا الفوق، وغادي نقادها بالكوك كيف قلت لكم نزينها بالكوك والكوفيتير لحقاش ولادي بغاوها هكاك. صافي ما غاديش نديرها حتى لتحت. نتوما بغيتو تزيدوا الكوفيتي حتى لتحت تزيدوا ديروا لها كامله الكوك، بغيتو سكلاط بس ما عجبكم تزينوها. المهم انا دابا درت ليها هكا. المره الثانيه تنديرها لهم بالسكولا ولا كل مره وشنو. هانتوما كيف كتجي تيجي الشكل ديالها صراحه زويون وكتجي طالعه بزاف زوينه. هانتوما كتشوفوا معايا شكلها. دابا غادي نديرها في واحد الطبيصير هكايا باش نقدموها. انا كتعجبني بحال هاد الشكل، كيعجبوني مع القهوه صراحه. الكوتي د ولادي كيعجبهم هكا. هانتوما تتجي زوينه كتجي طالعه صراحه وغزاله خفيفه وزوينه، يجربوها وغادي تشوفوا. هانتوما شفتوا معايا غادي نقطع واحد المورصو باش تشوفوا كيف زات من الداخل. بزاف ديال البنات طلبوا مني باش نبقى نقدم لهم هكايا. منين ديك المره الكيكه اللي درت ما بينت لكمش وقلتوا لي لا تبقاي تبيني لنا كيفاش زينتيها وكيفاش.
داكشي هادي انا درتها لكم هكا. هانتوما ستيك كتجي زوينه بالطبع، اسفنجيه سكلها غزاله صراحه، كتجي غير جربوها ما غاديش تندموا عليها. ومذاق ما نقول لكم، داك الليمون مع البرتقال الليمون والقصله د الحامض وداكشي كتجي غزاله غزاله. كنتمنى تعجبكم. هانتوما من بعد ما شفتوها معايا كيف كتجي زوينه صراحه. كنتمنى تجربوها وتلضوا عليا وتعجبكم الوصفه ديال اليوم. وكيف قلت لكم ما تنساوش الاشتراك معايا في القناه واللايك، ومع السلامه.